السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ طبعا هاي مبخرة المرسيدس الاس 2009 فما فوق. الان راح نفتحها مثل ما فتحنا مال ام عيون. طبعا هاي بالاس دائما تسدد وتعطل. هاي طبعا انظف من ذيك. هذا الفحم مالتها فرغه هنا. ايضا راح نلقي الفلتر مثل ما قلت لكم واقع، راح نلقى الفلتر واقع. هذا نظيف الفحم مالتها، اسفنجة مالتها تكون نظيفة. طبعا تعرفون على القدم، ومثل ما وضحت لكم الفيديو السابق ركبناها. ايضا ركبنا الفلتر، ركبناه تشوفوه بالاسفل. راح نعيد طبعا الفحم شوية، نعيده بطريقة بالسرعة. رجعناه. الاسفنجة مالته جيدة جدا طبعا، ما بيها مشكلة. نرجعها نكبسها. طبعا هاي نظيفة لانه موديل احدث. رجعت مذب، طبعا للتوضيح رجعت مذب. بالنفخ الها تطلع. هسه اصبحت جاهزة، ممكن تشدها. وبالمناسبة تقدر تشدها على اي سيارة، يعني مو فد مشكلة، ماكو مشكلة. انبوب يكون من التانكي، وانبوب رايح الى المحرك. وشكرا.